السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة المشاهير. كل نهار غادي يكون عندكم فيديو فيه ملخص جديد للفنانين والفنانات ديال داك النهار. خليكم معنا وما تنسوش تضغطوا على الاشتراك والجرس باش توصلوا على الجديد كل نهار. الايام الاخيرة ظهرت رجاء بلمير هي وماماها في تركيا. للاسف اخر الاخبار هي رجاء شفروا لها التليفون من جيبها ودارت فيديو تتفسر فيه كيفاش تشفر ليها. قصة قصيرة حزينة. تليفوني الاخر مشى ليا، تهز ليا من جيبي، mais ما حسيتش به. دابا حطات هاد الصورة تتبين بان ال portable ما بقاش في هذيك la zone اللي هي تشفر فيها ولا في zone اخرى. هي هاد الصورة اللي تتشوفوها الان. تعبر على الحزن ديالها غنات واحد الاغنية تركيه بشكل جميل. هو هاد الفيديو اللي غيبان دابا. Telefonum başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum ama acıyacak biliyorum. Telefonum başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum ama acıyacak biliyorum. Yüreğim diyor ki başına bekleme, ağrımaz gururundan seni çok sevse de. الجديد الثاني هو ان فاطمة الزهراء الحرش دار لها مفاجاة زوجها ونظم لها عيد ميلاد فيه اصدقائها. كما تتشوفوا كانت مفاجأة جميلة لفاطمة الزهراء، كان فيها أصدقاء الفنانين من بينهم سحر الصديقي اللي كانت ناشطة في عيد ميلاد صاحبتها. راجلها كان فرحان بزاف، وهذا تيدل على ان فاطمة الزهراء الحرش عزيزه عليه وكان باغي يفاجئها ويفرحها كيف ما تتشوفوا في الفيديو. وداروا في الاخر الحفل بحال ملي العروسة تتبغي تلوح le bouquet في الاخر وشكون غادي ياخذو. كانت فكرة زوينة ومضحكه كيف ما غتشوفوا في الفيديو. آخر جديد في هذه الحلقة أن راشد الوالي وزوجته في عطلة في مدينة شفشاون ومعاهم صديقتهم الممثلة حنان الإبراهيمي. Donc حنا في الشاون avec ابتسام. Ça va ابتسام؟ Ça va، الحمد واش قال لله. لك كي جات في Très, très, الشاون؟ très bien. الشاون يا نواره. آه. Surtout شنو اللي عجبك فيها بزاف؟ انا عجبني الحال parce que معايا حنان. اوه حنان، ça va حنان؟ على سلامتك. شاون وابتسام ورشيد. يا سلام. الله يحفظكم. هاني صوفيا، هاي صوفيا، هذه بنت حنان. الشاون مدينة كترتاح فيها الناس الطيبين. شوف ما شاء الله، هكذا كانوا جدودنا. الماء بارد فين ما لقيتي تشرب. شنو كدعي مع هذا اللي دار هذا الخير؟ الله يعطيه التيسير والخير والبركه، يلا. وصلنا لنهاية الفيديو، تنتمنى يعجبكم وما تنساوش تشتركوا معنا في القناة وتوركوا على الجرس باش توصلوا بالفيديوهات الجايين.